هل يجوز لنا في الصلاة أن نقرأ سورة بعد سورة عكس ترتيب المصحف؟ ورد في الصحيح أن حذيفة صلى خلف النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، فسمعه قرأ في الركعة الأولى البقرة، ثم افتتح النساء، ثم افتتح آل عمران، ثم ركع. رواه مسلم وغيره. قال القاضي عياض: إن ترتيب السور ليس بواجب في الكتابة ولا في الصلاة ولا في الدرس ولا في التلقين والتعليم، وإنه لم يكن من النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك نص، ولا تحرم مخالفته. ثم قال: ولا خلاف أنه يجوز للمصلي أن يقرأ في الركعة الثانية سورة قبل التي قرأها في الأولى، وإنما يكره ذلك في ركعة واحدة ولمن يتلو في غير الصلاة. قال القاضي عياض: وقد أباحه بعضهم، وتأول نهي السلف عن قراءة القرآن منكوسا على من يقرأ من آخر السورة إلى أولها، ولا خلاف في أن ترتيب آيات كل سورة بتوقيف من الله تعالى على ما بني عليه الآن في المصحف، وكذلك نقلته الأمة عن نبيها صلى الله عليه وسلم. وبهذا يعلم أن مخالفة ترتيب المصحف في قراءة السور ليست محرمة، بل هي مكروهة فقط، والكراهة مرتبة أقل من الحرمة، بمعنى أنها لا مؤاخذة عليها. أما مخالفة الترتيب في قراءة الآيات فلم أرى حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم فيها، بل الوارد إنما هو عن السلف، وقد جاء في نهاية ابن الأثير وفي حديث ابن مسعود قيل له: إن فلانا يقرأ القرآن منكوسا، فقال: ذلك منكوس القلب. قيل: هو أن يبدأ من آخر السورة حتى يقرأها إلى أولها، وقيل: هو أن يبدأ من آخر القرآن فيقرأ السور ثم يرتفع إلى البقرة. هذا ما قاله ابن الأثير، وقد علمنا أن الثاني ليس بمحرم، وأن الأول هو المنهي عنه، والله